ولك الو، ولك الو، ليونيل ميسي hat-trick و assist، hat-trick و assist. شغل نسخه 2022، بعرف فيها كاس عالم، واخذ تقييم 10 من 10 ومسجل هاتريك وعطى جول ومساهم ب4 اهداف. اليوم ليونيل ميسي يسترجع ذكريات 2022. نقولوا ان المخلوق هذا فضائي، لما نقولوا المخلوق هذا ما يتقارنش باي لاعب في التاريخ نحن معنا حق. اي نعم انا مدريدي، لكن الشيء هذا مصبي مع البرشلونيه قلبا وقالبا، لان البني ادم هذا ما هوش طبيعي. تفرج على اخر ثلاث مباريات لليونيل ميسي مع انتر ميامي. المباراة الاولى مسجل جول وعطى assist واخذ تقييم 10 من 10. المباراة الثانية واعطي اسيستين ومسجل جول واخذ تقييم 9.5. المباراة الثالثة اللي هي اليوم سجل هاتريك وعطاه assist. ليونيل ميسي ثق وتاكد يا بني ادم ان هذا مخلوق مش طبيعي. ابك ملت عليك، وكريستيانو رونالدو في مسيرته مسجل 66 هاتريك، ليونيل ميسي بهاتريك اليوم مسجل 61 هاتريك. معقولة يكسر رقم كريستيانو رونالدو؟ انت تسحب ليونيل ميسي انه هو بيكسر رقم كريستيانو رونالدو في الهاتريك، بس ليونيل ميسي بالهاتريك اللي سجله اليوم مسجل 910 اهداف. معقولة يجيب الالف جول مع كريستيانو رونالدو؟ اي شيء توقع من البولجا، اي شيء صعب يخلي لك يسهل. ليونيل ميسي، ليونيل ميسي ثق وتاكد انه هو من كوكب اخر.